برج السرطان للشهر يناير 2016. برج السرطان من 22 حزيران يونيو إلى 22 تموز يوليو. مادية: تبدأ في الأسبوع الأول من الشهر بخطوات مدروسة وسليمة لتحسين وضعك المادي. استمر بتوجيهاتك لأن ذلك يؤدي إلى نجاح لم تكن تتوقعه، وحاول تنفيذ الأفكار التي تدور برأسك الواحدة الأخرى وستجد الثروة والنجاح في منتصف الشهر بإذن الله. ولكن قد يسبب أحد أفراد الأسرة خسائر مادي نتيجة تهوره وطيشه. أسرع باتخاذ التدابير اللازمة لتخفيف أثارها وحاول أن تعوضها، وذلك في الشراكة بمشروع استثماري مع أحد الأقرباء. رقم الحظ 2 مهنيا: تسيطر في أول الشهر على أمر طارئ يعكر وصولك إلى أهدافك المهنية، وتراهن في منتصف الشهر على مشروع أسمية مشروع العمر وتعمل الكثير من أجله، وتنتصر على بعض التحديات المهنية والعملية التي تعيق تنفيذه، ثم تتحرر من بعض المسؤوليات التي أتعبتك. وفي نهاية الشهر قد تستلم عملا صعبا وهاما ويحتاج للإبداع، فتقف مع نفسك وقف نقد ذاتي وتعيد النظر بطريقة عملك وتغير أسلوبك فتنجح فيه نجاحا يدعو للإعجاب من الجميع وتنال عليه التقدير والثناء. اليوم الأفضل: الاثنين. عاطفيا: العازب، إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 22 يونيو إلى أول يوليو، في بداية الشهر سوف يرتعش قلبك بقوة لشخص تلقاه لأول مرة في وسط اجتماع، ولكنك لا تستطيع التحدث إليه بصراحة، وتتاح لك فرصة أخرى في منتصف الشهر لتعبر عن حبك، وتلقى تجاوبا سريعا منه وتقرر إعلان حبكما للجميع وتعيش روعة الحب والإخلاص. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية من 12 يوليو، سوف تعيش هذا الشهر حب قوي وأحاسيس رائعة وخوف من فقدان هذا الحب نتيجة ظروف محيطة بك. اطمئن لأن الحظ والحبيب يقف بجانبك، وستشعر بالهدوء والسلام الداخلي من خلال علاقتك العاطفية. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة من 22 يوليو، سوف ينتابك شعور غريب في منتصف الشهر وتعيش حب من أول نظرة يجعل الحلم حقيقة، حيث تعيش مشاعر دافئة وأحاسيس رقيقة مع الحبيب تجعلك تحلق في سماء العشق ويغير نظرتك للحياة ويجعلك سعيدا. المتزوج: المرمى في الأسبوع الأول من الشهر يلقي بظلاله على حسن العلاقة العاطفية مع الشريك. تعامل مع الواقع بحكمة وجدية حتى لا تفقد علاقتك العاطفية معه حرارتها، لأنه بحاجة لحبك وحنانك. وكن رقيقا وإيجابيا في أمر يطرحه عليك في منتصف الشهر حول وسائل بناء أسرة سعيدة وضرورة الابتعاد عن المظاهر الفارغة والاهتمام بالجوهر والمضمون الحقيقي لحياة الأسرة.